السلام عليكم. السلام عليكم اخ سفيان. السلام عليكم خوتي. اخ شكيب من فرنسا. خوتي والله غير بزاف، والله غير كراف، تخي كراف، ميم مش كراف، تخي كراف، تخي كراف. ما لقيتش باه نبدا، والله ما لقيت باه نبدا. هذا عصفور مرض وما نشخص لكمش الامراض. انا مانيش فيتيرينير. فوالا صا عصفور مرض لي قمقومو كان ازرق، حكم لو كوتو لا كوكسيديوز، جاتو لا كوكسيديوز لا مالادي دو كوتو، والحمد لله يا ربي داويتو، الحمد لله داويتو، عطيتو سكيفو دوني، عطيتو 3 4 جور، نو 5 جور، داويتو 5 جور، عطيتو 3 جور تاي. هذا هو التاي اللي راهم يحكيو عليه. اغبى هذا كان يطايش في الجزائر، الرجاله جاباتو وصوف ثم في الجزائر، صوف واحد ما شراه، فهمتو؟ وذوك تاي هذا هو التاي تاع الصح. هذا هو، تمدوا الحمام، تمدوا المقانن، تمدوا لي كناري، وتمدوا لي بيروش. انا هذا نشري 4 5 في العام، 5 à 6 ساك في العام، نرحيه نديرو في الكران، نديرو في الماء، ندير لهم التايبين، نحميه نغليه ونديرو في الماء، فهمتو؟ بصح اخويا هذيك روح خلطو جلط اختك. وانا سفيان، هذا الاخ سفيان والله غير حاير فيه مسكين، كفايه والله غير يعقب وقته ويكسبليكي لكم ويشخص لكم في الامراض. يعني عصفور مريض ينعت لكم كيف كان مريض ويداويه، واش من دواء عنده دواوات الله يبارك، عنده دواوات. والله غير نعرف اكبر مربيين هنا دي زوروبيان يشريو الدواوات الرخاص خلاص، ويجيب لكم في اللوكس ثم وتتقلشوا. سما انا ذوك قال لك انا من مدش انا الدواء، وكي يمرض له العصفور تاعو يعيط له اخ سفيان كيف ندير، والله يدز واحد من صحابه. ربي يهديكم خاوتي، والله غير ربي يهديكم. وانا سامحوني خاوتي، هذاك اللي قتل المقانن تاعو، وهذاك اللي يقتل في المقانن تاعو يا خويا تا مربي. اي ما تسمعش، اي كوت بيرسونا، اي تيكوت بيرسون، اسمع راسك واش يقول لك. ادخل للانترنت، عيط الواحد يبيع الدواء متشخص يبيع في الدواء تاع العصافر، مش انا نروح نعيط للميكانيسيان والبانتر وكيف واش ندير للمقنين. ربي يهديكم، والله ربي يهديكم. انني حاير، انا والله غير اقسم بالله غير راني حاير كيفاه راهو. يعني الانسان هذا يفو سيبورت، يفو دي تو، يعني يعطيكم كلش، il vous apprend pas mal de choses, mais vous ما تستاهلوش. حاشا يانا ما يستاهلوش، باسكو لا كي يقول لكم دي بريفونتيف، راني نبيع في لي بريفونتيف ما تشريوش. وكي يمرض لكم المقانن كيف نداويه؟ اشد دي بريفونتيف، بدا عطيلو لي بريفونتيف، المقنن تاعك ما يمرضلكش، ولا الكناري تاعك ما يمرضلكش. اون بلوس دو سا يبيع لكم في دي بتي فلاكون. هنا في الاوروب تشري قرعه تاع عطره، والله ما تخلصها، وما يبيعلكش بالقرعه الصغيره، يبيعلك بالليطره. وكي نعيط لهم ونقول لهم اسكو سي بوسيبل دافوار 500 مليلتر، يقول مديز نو مسيو لا نورم سي 1 لتر. وي نتوما زيرو، حنا حاشا زيرو، حنا ولاد عم الزيرو، فوالا. هذا واش راح نقول خاوتي. السلام عليكم، وراسي تنفخ راسي اقسم بالله. السلام عليكم.